ثلاجه ما عنده، يعني حجي اذا بالصيف منين تجيبون مي؟ شلون تجيبون مي بارد؟ والله من الواد، من ولا جيراننا والله. يعني تطلبون ثلجات؟ اي والله، اي والله، شو نسوي؟ ما عندنا، ما قاعدين نشتري وقاعدين بلا جار. احنا نناشد الناس اهل الخير بان يوفرون للحجي ثلاجه، لانه الثلاجة تعرفون اذا اجى الصيف يعني المي البارد. اي والله، المي البارد مريوده والله. مو صحيح؟ اي والله. المي البارده مريوده يقول الحجي. ف اتمنى يعني اذا تقدرون توفرون له ثلاجه لا تقصرون، الثلاجة هسه موجودة ولو مستعملة بس تشتغل. يعني هسه انت جايك عيد مثلا، شلون مصرف، شلون العيديه، شلون؟ العيديه والله تعطينا وقت فترة، هذا اعطينا 20، هذا اعطينا 10، هذا 15. زين، احنا هسه نريد نعطيك عيديه. ايه. حتى نسبق الناس. يلا ما بيك. شنو رايك؟ والله بكيفك. هاي هذا مبلغ عيديه من اهل الخير، مو من عندنا. رحم الله والديك. هذا الك.